الحادثة التي جعلتني أتشيع تماما هي حادثة دخول جهيمان العتيبي إلى الحرم المكي في القرن الرابع عشر أو الخامس عشر 1400 هجرية، يعتبر القرن الخامس عشر الهجري. تماما أذكر التاريخ 1979. كانت صدمة، والصدمة الأكبر سمعنا أنه يدعي أن معه المهدي، فأنا كان عمري 14 سنة، يعني طفل تقريبا، أو أول يعني سن النضوج أو البلوغ. من هو المهدي؟ فقيل لي يعني من الناس اللي هذا رجل يطلع في آخر الزمان، يعني قبل يوم القيامة، ويصلي خلف المسيح. قلت عجبا، شلون رجل بهذه الأهمية يصلي خلفه المسيح ويملأ الدنيا عدلا كما ملئت ظلما وجورا، ولم نسمع أحد جاب سيرته في يوم من الأيام؟ لا، الأمر في سر. لذلك أنا بعد ذلك بدأت أبحث، أعتمد على نفسي، لا أسأل الآخرين. فبدأت أقرأ الكتب. لم يشبعني القراءة في كثير من كتب أهل السنة والجماعة عن الإمام المهدي المنتظر. شخص قال لي إذا أردت، يعني هو من أهل السنة والجماعة، إذا أردت أن تشبع نهمك في المهدي المنتظر الجأ إلى كتب الشيعة. قلت له ليش؟ قال لأنه هو الأمل للشيعة للخلاص من العذاب الذي هم فيه ومن الظلم وما لحق بهم. قلت والله أنا أرى المهدي ويعني خلاص للأمة بأكملها، هو ما يخص شيعة وسنة، الأمة الإسلام، أمة جدة، هو خلاص لأمة جدة. هكذا وصلت إلى بعد فترة قرأت كتاب يوم الخلاص للكاتب كامل سليمان على ما أعتقد، من أول الكتب الشيعية اللي قرأتها. ففوجئت أن قبل الإمام المهدي المنتظر هناك 11 إمام، بدءا من الإمام علي بن أبي طالب، ثم بقية الأئمة، وانتهاء بالإمام الحسن العسكري. وقلت والله نعم الأئمة، وقرأت سيرتهم بعد ذلك. فوجدت أن، وعلى فكرة في زمننا سنة 79 و80 والتي تليها، كان هناك بحث صعب، الكتب ما كانت منتشرة، وأمهات الكتب صعبة تلقاها وغالية الثمن. الآن البحث سهل وميسور يعني، لكن في محاذير، هناك كاذبون كثر، يعني كلما يعني عصر الانترنت صحيح ممتاز، ولكن به دجاجيل كثر. بعد ذلك قلت والله هؤلاء الأئمة ونعم الأئمة، يا لو كنت في زمان رسول الله لن أبتعد عن علي بن أبي طالب، يعني سوف أكون مناصرا لعلي، وهو أحق بالخلافة من غيره، لأن ما فعله علي بن أبي طالب في الإسلام عقلا لا يوجد أحد فعل مثله. لم نسمع أنه قاتل الأبطال إلا علي، لم نسمع أحد يحل مسائل شرعية إلا علي، لم نسمع في العلم أحد إلا عن علي. فكيف نجعل خليفة أقل فضلا من علي؟ والإيمان إيمان علي، لم يسجد لصنم، لم يكن إلا مؤمنا. تربية رسول الله، أذهب إلى آخرين لم يربهم رسول الله وأترك من رباه رسول الله، ومن يعني زقه العلم زقا؟ مو معقول. فبالتالي قلت لا، الحق مع علي منذ البداية، وأنا كنت على سني، يعني رغم مذهبي السني كنت أرى أن الحق في علي.